Glow up. Glow. ايه ها مظبط الشعرات. صباح الخير يا حبيبي، شبك؟ يقبلني هالصباح، يقبلني هالجمال، شو الشياكة، مظبط الشعرات ومتعطر. وبركات. شبك يا روحي؟ ما سكن بالبيت اليوم جمعة، بده يفطر فول. بده يفطر فول ومعمرية وشعبيات من نارين. خلص بابا عادي، ما تزعل، ما تزعل. يعني ما تزعل بابا، طول بالك معلش. شوي. ما بس لكن اذا بدك ما يزعل. حبيبي عمري، ايش بدي اعمل؟ ابوك بده فول، يعني انا ايش دخل؟ تستني للاسبوع الجاي. حبيبي شوف، انا ما بشتغل بالبيت، انا ما بعمل ديكورات بالبيت، انا ما ذنبي. يمكن. الجماعة عم يشتغلون ما خلصت، طب انا ايش دخلني؟ ما تزعل. حبيبي انا مو هون لا تعاقبني. بالضبط، على فكرة حبيت اخبرك، طلع فيني انا مرتك. ما تزعل بابا. بابا ليك عم تزعل؟ بابا خوفتنا. انا مرتك. ايش بك؟ راح التليفون حياتي. ريتشو. بابا ايش بك؟ تمثال. تمثال. لازم نروح على شو اغراض المطبخ، يلا. صورة بابا، بابا صورة. يلا حبيبي. صورة. ريتشو. بابا. Glow up. Glow more. ايش بابا، ايش بابا؟ كلكم بكرهكم، كلكم بكرهكم، انتم بكرهكم وانتم بكرهكم، واللي عم يشتغلوا هنيك بكرهكم. لا لا، يعني نحن ما بتكرهنا؟ انتم بكرهكم. ليش نحن ايش سوينا؟ كلكم كرهتكم. اليوم لازم اكون هلا حياتي فحلين بصل وصحن فول ومامونيات وشايبيات وحامض حلو على لفان عم باكل. اليوم لازم اكون متخوم من الاكل. بابا شهيتني. كرهتكم، كرهتكم، وانتم لو شديتوا معي كنا سكننا. ايش دخل؟ ايش عم ونحن يشتغل بالبيت؟ شدينا معك، نحن كمان شدينا معك. أنا رح يعني ما لازم ساعدتك. تكرهنا. شدينا معك صح؟ شفتني امبارح. انت اللي عم تتحججي باللي عم يشتغلوا، ليش انت خلصتي مطبخك ست الحسن إيه، والجمال؟ ماما خلصته. جبتي لي هدول فلبينيات ورتوني. ايش عملتوا؟ ايش لا، لا، عملتوا؟ أنا غير تطبيق هدول. ايش عملتوا؟ بيجوا بياخذوا لي اغراض وبروحوا. حبيبي يا محلى اغراض المطبخ اللي حطيتهم وضبيتهم بالكراتين ورتوني. قدام الورشة اللي فاتحينها. إيه، لنفترض مخلصين، انت مطبخك خلص؟